كامل ماشي الكذب وماشي الفخر، الكذب اللي رانا نكذبوه على رواحنا. السلام عليكم، انا بن سعد مهدي وهذه دردشة صادقة. ما جيتش باش نعلمك، جيت باش نحكي معك على واش نحسو كامل، لكن قليل اللي يهضر عليه. بزاف منا راه يقول الظروف، وكاين اللي يقول الناس، وكاين اللي يقول الزمان. بصح ساعات المشكل فينا، في قرارات سكتنا عليها، في علاقات قبلنا بها، في خوف خلانا نرضى بالقليل. الصدق مع النفس يوجع، لكن اللي يوجع أكثر الكذب على المدى الطويل. أنا واحد من الناس غلط، سكت وين كان لازم نرجع، ورجعت وين كان الصمت أكبر وأفضل جواب. ومع التجارب والوقت علمتني الحياة أنه ما كانش تغيير بلا وعي، وما كاش وعي بلا صدق. في هذه القناة ما كاش صراخ وما كاش تمثيل، كاين غير دردشة صادقة، يمكن تعجبك ويمكن توجعك، لكن كن على يقين أنه راها رايحة تخليك تفكر. إذا حاب هذا النوع من الكلام اشترك وخلي بيناتنا دردشة صادقة، وخليلي في التعليقات وقتاه آخر مرة كنت صادق مع نفسك.